أهلا بكم في الحلقة الرابعة من هواية الفلك في 10 دقائق. سوف نتحدث في هذه الحلقة عن أنواع قواعد التلسكوب. تحدثنا في الحلقة السابقة عن أنواع Optical Tube Assembly، وفي هذه الحلقة سوف نتحدث عن أنواع قاعدة التلسكوب. الجزء الثاني هو الجزء الميكانيكي من التلسكوب أو الماونت أو الحامل، حيث ينقسم إلى نوعين. ممكن أن يكون الحامل يدوي، ممكن توجيهه يدويا إلى الأجرام السماوية، أو ممكن أن يكون الحامل إلكتروني. الحوامل الإلكترونية ضرورية في عمليات التصوير الفلكي لأنه بإمكانها متابعة السماء والأجرام السماوية بصورة دقيقة. الحوامل في طريقة حركتها تنقسم إلى نوعين: الالت ازيموث جيرمان اكواتوريال ماونت. الالت ازيموث ماونت يتحرك على محورين، الالتيتود او الارتفاع، والازيموث هو الانحراف. يستخدم هذا النوع من الحامل في تلسكوبات الدوبسونيان تلسكوب، وايضا انواع الاخرى من الحوامل او يسمى بالفورك او الشوكة. تتمتع بسهولة الاستخدام، ولكنها تتمتع ايضا بمشاكل، حيث ان الصورة الملتقطة باستخدام هذه الانواع من الحوامل يحدث لها روتيشن او الالتفاف، وايضا عند وصول هذه الحوامل بمتابعتها لنقطة في السماء في وسط السماء فإنها تعاني من المشاكل في متابعة الأجرام السماوية، حيث يحدث هنالك بعض التأخير في عملية نقل بين السماء الشرقية والسماء الغربية. ممكن التغلب على بعض المشاكل لهذا التلسكوب باستخدام الإكواتوريال ويدج. يقوم هذا الويدج بالتقليل من مشاكل دوران الصورة الملتقطة. أما النوع الثاني من الحوامل بطريقة الحركة هو جيرمان إكواتوريال ماونت، حيث يتكون من محورين رئيسيين. المحور الأول يقوم الراصد عادة بتحريكه حتى يكون مطابقا مع محور دوران الأرض، ويتم ذلك بتوجيه هذا المحور باستخدام ما يسمى بالبولار سكوب لنجم القطب الشمالي، وذلك باستخدام خرائط معينة لمنطقة نجم القطب الشمالي، حيث أن النجم الشمال أو بولاريس لا يقع في منتصف نقطة محور دوران الأرض بصورة مضبوطة، ولذلك يكون توجيه البولار سكوب باستخدام خريطة معينة تعتمد على الوقت وعلى أيام السنة. الطريقة الأضبط طبعا لتوجيه التلسكوب الجيرمان إكواتوريال ماونت إلى محور الشمال هو باستخدام الإلكتريك بولار سكوب. أنا أستخدم على سبيل المثال البول ماستر، حيث أنه قام بحل مشاكل كثيرة في عمليات التوجيه الدقيق للتلسكوب لنقطة نورث بول. هذا المحور أو محور دوران التلسكوب بالتطابق مع محور دوران الأرض يسمى الرايت أسنشن أو RA. المحور الثاني لدوران جيرمان إكواتوريال ماونت هو الديك. يدور هذا المحور بصورة عمودية على محور دوران الأرض. التلسكوبات الإلكترونية ذات القاعدة الإلكترونية ممكن توجيهها إلى الأجرام السماوية باستخدام الجوتو أو خاصية الذهاب، التي هي موجودة في الكثير من التلسكوبات الإلكترونية، ولكن يمكن أيضا الاستغناء عنها باستخدام برامج الكمبيوتر مثل برنامج ستيلاريوم، وأيضا يمكن استخدام بعض البرامج الأخرى المستخدمة في التصوير الفلكي مثل سيكونس جنريتور برو باستخدام خاصية بليت شولفين. الأمر المهم هو كيفية اختيار الأوبتيكال تيوب أو الجزء البصري، وكيفية اختيار الحامل المناسب أو الماونت المناسب للجزء البصري. النقطة الرئيسية في الاختيار هي مقدار ما يتحمله الماونت أو الحامل من وزن. ممكن الحصول على هذه المعلومة من المواقع التي تقوم بتزويد هذه الحوامل، حيث يجب أن لا يتعدى وزن الجزء البصري أو المكونات الأخرى التي يحملها الحامل من الوزن المسموح، وهذا أمر مهم جدا في عمليات التصوير. أما الأجزاء الأخرى التي تستخدم في التلسكوبات وخاصة في التصوير: الرينجز والدوفتيل التي تركب على الحامل والتي تقوم بحمل الجزء البصري. فائدة هذه الرينجز والدوفتيلز إمكانية تحريكها لموازنة التلسكوب. أما كيفية توجيه التلسكوب إمكانه من متابعة السماء، فإن كل التلسكوبات الإلكترونية تقوم بمتابعة السماء، ولكن هذه المتابعة تحتاج إلى تصحيح خاصة في عمليات التصوير ذات الفترات الطويلة أو باستخدام تلسكوبات ذات البعد البؤري الكبير. فإن عملية التصحيح أو الجايدنج هو عملية مهمة جدا، وعادة تستخدم البرامج الفلكية مثل PSD Bush Here Dummy، وهو برنامج سهل الاستخدام ممكن الاستفادة منه في توجيه التلسكوب بصورة دقيقة. لماذا يتم اختيار التلسكوبات ذات الزجاج أو التلسكوبات ذات المرايا؟ التلسكوبات ذات المرايا ممكن الحصول على تلسكوب
كبير نسبيا بسعر مناسب مقارنة بالتلسكوبات ذات الزجاج. فالزجاج الجيد للتلسكوب عادة يتمتع بسعر باهظ، بينما المرايا تتمتع بأسعار أقل. في حالة التصوير الفلكي فنحن بحاجة للتعرف على بعض النقاط المهمة للحصول على تصوير دقيق. موضوع القاعدة وعلاقته بالتصوير الفلكي هو موضوع مهم جدا، وهنالك بعض النقاط الرئيسية التي يجب مناقشتها. النقطة الأولى هو وزن التلسكوب ومعدات التصوير. يجب على الهاوي معرفة أنه لكل حامل وزن معين يمكنه حمله، وتوجيه هذا الوزن من التلسكوب ومعدات التصوير أمر يعتمد كثيرا على وزن هذه المعدات بمجموعها. فكل تلسكوب ممكن معرفة مقدار الوزن الذي يتحمله من خلال الموقع الإلكتروني، حيث يتم تحديد الوزن الكلي للمعدات الفلكية التي يمكن للتلسكوب توجيهها. وهذا الوزن لا يتضمن الوزن المعاكس أو الأثقال التي توازن وزن التلسكوب والمعدات التصويرية. النقطة الثانية هو الاهتزاز. إن أي اهتزاز يحدث نتيجة التيارات الهوائية أو الاهتزازات في الأرض نتيجة مرور المركبات بالقرب من التلسكوب، أو حتى المشي إذا كان حامل التلسكوب ذو وزن خفيف أو ذو نوعية ليست بالجيدة، فإن من الممكن للاهتزازات أن تنتقل من حول التلسكوب إلى الأوبتيكال تيوب أو الجزء البصري، وهذا يحدث تشويش في عملية التقاط الصور. للتغلب على هذه المشكلة فإن بالإمكان استعمال الحامل ذا الوزن الثقيل أو النوعية الجيدة، وأيضا ممكن استعمال المصدات الاهتزازية التي يمكن الحصول عليها أو تصنيعها منزليا، حيث تقوم هذه المصدات بامتصاص الاهتزازات من حول التلسكوب المنتقلة من الأرض، وتساعد على الحصول على صورة أوضح. النقطة الثالثة هو استواء سطح الحامل للتلسكوب. من المهم جدا عند القيام بعملية التصوير القيام بتسوية سطح حامل التلسكوب بحيث يكون ذا مستوى صفر. ممكن الاستعانة بأدوات مختلفة منها جهاز الفقاعة. هنالك أيضا بعض التطبيقات على الهواتف الذكية التي تحتوي على تطبيق الليفل. إذا لم يكن مستوى قاعدة التلسكوب مستويا بما يعادل درجة الصفر، فإن ذلك سوف يولد الكثير من المشاكل في عملية التوجيه للتلسكوب، خاصة في عمليات التصوير التي تحتاج إلى وقت طويل. فبالرغم من كون قاعدة التلسكوب قادرة على متابعة الأجرام السماوية إلكترونيا وبالاستعانة أيضا ببرامج الكمبيوتر مثل برنامج PhD، فإن عدم وجود تسوية مضبوطة لقاعدة التلسكوب يؤدي إلى الكثير من الأخطاء في عمليات تتبع الأجرام السماوية، وهذا يؤثر سلبا على عملية التصوير. أريد أيضا أن نتطرق إلى بعض النقاط المهمة قبل أن نقوم بعمليات التصوير. النقطة الأولى هو التلسكوب الباحث أو الفايندرسكوب. الفايندرسكوب هو تلسكوب صغير فوق التلسكوب المستخدم للتصوير. فائدة هذا التلسكوب الصغير هو القيام بتصحيح توجيه التلسكوب باستخدام كاميرا قائدة أو الجايدنج كاميرا، حيث يتم توجيه هذا التلسكوب صغير لأي نجم بالقرب من الجرم السماوي الذي نريد تصويره، وتقوم الكاميرا الموجهة بنقل هذه المعلومات إلى برنامج في الكمبيوتر لاستعماله لعملية التوجيه. هناك كثير من البرامج، ولكن البرنامج الأكثر شيوعا هو برنامج PSD2، وهو برنامج سهل الاستعمال، حيث تقوم الكاميرا الموجهة بنقل معلومات تحرك الجرم السماوي المرصود في الكاميرا الموجهة، وحسب حركة هذا الجرم السماوي فإن برنامج الكمبيوتر سوف يقوم بإرسال تصحيحات إلى قاعدة التلسكوب لمتابعة الجرم السماوي المصور بصورة أدق. حجم التلسكوب القائد عادة يكون بمقدار 10 حجم التلسكوب المصور، وعندما نصل إلى الأبعاد البؤرية العالية فإنه من الأفضل الاستعاضة عن التلسكوب القائد بأداة أخرى تحتوي على الموشور تسمى Off Axis Guider، حيث يقوم هذا الموشور بعكس جزء من الصورة الملتقطة من التلسكوب الرئيسي المصور وتوجيهها إلى كاميرا القيادة. فائدة استعمال هذا الجهاز هو التقليل من الأخطاء المرتكبة في عمليات تصحيح التلسكوب، لأنه في الأبعاد البؤرية العالية فإن أقل خطأ في تصحيح التلسكوب يؤدي إلى اختلال كبير في توجيه التلسكوب. في الحلقات القادمة سوف نقوم بتصوير الأجرام السماوية ابتداء من المشاريع البسيطة باستخدام موبايل كاميرا، وثم نتدرج باستخدام الموبايل كاميرا في
عملية التصوير باستخدام المنظار ثم التلسكوب، ثم سوف نقوم باستخدام DSLR كاميرا بتصوير السماء مباشرة باستخدام عدسة، ثم باستخدام التلسكوب، ثم سوف نقوم بتصوير السماء باستخدام الكاميرات الفلكية المخصصة، وسوف نبتدئ بالمونوكروم CMOS كاميرا عند ذلك الوقت.